نبات ميديا. نبات ميديا. نبات ميديا. نبات ميديا. نبات ميديا. سلامة تخاتلتي نبات ميديا كما يكنيهم كما ياللهم عبزز اللهم سلامة عنا نعقم يخوننا بلنا نلومون حصل زبالة مدبيو كلوانا شير لايك سبسكرايب ناقبرنا نزي يوتيوب شانل بمعباي كل زكالنا كنقبر دقيمنا نسوع بغطتا نابتلومي عدالين يازلنا مدب مس النبل دما اتش برس إريتريا زرقي حمو غمزلو دكتور دبرتين قبر ميكايل بريزنت كل التقراي كوينو تماريز الله إذا مستقاعدة تاريخه مرجان مقام من قصة تقراين بزي أفلطة ود بشاشات تقاعدة بمخانو نتقراي نابز زبر خبوتا زوصلن كابه عنينين حنفشفشن قوت زغيل دماي بتوساق ود بشاشة بنفرت وق مفرحن من قصقاساتن أبا قزعات كل تقراي كجبر فتينو كان تنبره بأبوغن نزلنا كوينات نفرتي كابتوتا كم زئليا غير الله نعز ملكات حسن زبالة فيديونا لنا نكتات الله بخمسين رياض لنا ملك عدمان هزب تقراي نمش قرارن نمفرحن زعلمه نفرت كينات ناي ود بشاشة أبه قزعت كل تقراي بمتاو كزنبيا ويعيلنا الله بزحالفه قربا معالتات أبه سودان رئيس كتما كارتوم سب ألبو نفرتي كم زدبدبا أبه استفل عليه محبرة وميديا رينايون تعزيبناين سمعناين لنا حجر مع السودان نزي مرقاقتي رغيب اللقو كاب إثيوبيان تبقيسن حنا نايتي عبد العلينا استفزم مدقعت دما كنفدينا كبل ناي السودان وهابي قال سراويت ناي السودان مالتي مغلصي هيبلو مجمريا نافا برس شري لو مزلو صحف نباهم كنبلينا بدحريو اتوهاب قال استزاربو بعربون نباهم شرق نبلينا حبيرنا نكتاتلو السودان عبد العلي إثيوبيا ترير متنقاتا كن مغرب دقائق وهابي قال سراويت السودان عبد الزهابو غازيطاو مغلصي منجد بررا نايتنا معرفو نفرتي كارتومن كالك كبابيتاتن علامة زغبارا سبالبو نفرتي بفيديو بمغرب مبقسيان كاب معرفو نفرت بهاردار قزات إثيوبيا مقانن الرقاقيتو أبزوان معرفو نفرتي أسوسا إثيوبيا بتكنولوجي درون تركن لوجستيكاو دقف حورات إمارات عربن زتدقفة وصاني وتهدراوي مأكل قويني يركب وهابو قال سراوي السودان إذا كونتات كمزيلو انتغسيلو السودان أبل لعلي إثيوبيا عصفاو قبر ملسي كم متهب عطنك غلو إذن انقصقاس زي إثيوبيا كم مملالسيت بوتا بمتقام نتبي إمارات زدقف حيلتات قلطف دقف RSF أبل السودان نمحقاز زعلمه وتهدراو شركنات زمالكت كوينو نصطتاوي ملكع قرن أفريكا داقماي أبل تهواسي كونتات أودي قوي يركب سلازي السودان بمنقدي أفنيا نايتي ناي سراويتو وهاب غالغيرا حنا أخذ مخاناون الرقاقي صالة أتي وهاب قال سراويت السودان زهابو حبريتا ويدما مجلسي كم زلوه بقانكو عرب نباهم كنبلينا حبيرنا نكتاتلو. الرحمن الرحيم. نضع اليوم أمام شعبنا الأصيل والرأي العام الإقليمي والدولي حزمة من الأدلة الموثقة التي تثبت تورط دولتي الأمارات وأثيوبيا في العدوان على السودان بما يشكل انتهاكا خطيرا لسيادة بلادنا وخرقا صريحا للقانون الدولي بناء على معلومات موثقة بالأدلة الدامغة لأجهزتنا الرسمية ووسائلنا المختلفة. في الأول من مارس 2026 بدأت طلعات جوية عدائية بعدد 3 مسيرات من مطار بحر دار الأثيوبي في كل من ولاية النيل الأبيض وولاية النيل الأزرق وولايتي شمال وجنوب كردفان. بتاريخ 17 مارس 2026 تم التعامل مع إحدى هذه المسيرات بواسطة دفاعاتنا الجوية وإسقاطها. تم تحليل بيانات الطائرة المسيرة واستفسرنا الجهة المصنعة وأفادت بالآتي:
إن المسيرة بالرقم اس 88 مملوكة لدولة الأمارات، تم استخدامها من داخل أراضي أثيوبيا مطار بحر دار. وأوضحت البيانات انطلقت للطيران في الحظيرة الموضحة أمامكم على الشاشة. كما أوضحت البيانات المستخرجة بأن الطائرة دخلت المجال الجوي السوداني عبر المسار الموضح على الشاشة. وتعاملت مع قواتنا في الكرمك عدة مرات ومناطق أخرى في النيل الأزرق. وكما هاجمت قواتنا في ولايتي شمال وجنوب كردفان، وتم إسقاطها شمال مدينة الأبيض بتاريخ 17 مارس 2026. بتاريخ 1 مايو وحتى اليوم عاودت مسيرة أخرى انطلقت من مطار بحر دار واخترقت الأجواء السودانية، وتمت متابعتها حتى وصولها لمنطقة جبل أولياء، واستهدفت مطار الخرطوم الدولي ومناطق أخرى وتم التصدي لها. استنادا إلى هذه الأدلة الموثقة نؤكد أن ما قامت به دولتي أثيوبيا والإمارات عدوان مباشر على السودان، ولن يقابل بالصمت، وقواتنا المسلحة على أتم الجاهزية للتعامل مع أي تهديد بما يحفظ كرامة وسيادة الوطن وأمنه. نصر من الله وفتح قريب. زخبركم تخاتاتلتي نبات ميديا نلومي عدالينيا زنبرنا حصر زبالة مدب نز تخاتاتلكم يمثل نيرو أبقى قصالي بخالد بليز زبالة مدب كساب النراغب أبزز اللهم سلام انتعنان نعاهم يهون. نبات ميديا.